اختي اللي ما يعيطلكش وما يسقسيش عليك وما يبعثلكش message، ياك ما يبعثلكش message يطمن عليك ولا يقول لك بلي راكي اني كيف في بالي. شوفي، ما نكذبوش على بعضنا، حنا دوكا رانا في 2025، تليفوناتنا راهم كاع في يدينا طول الوقت، toute la journée. ندخلوا حاجاكم للتواليت، يدي تليفوناتنا في يدينا، صح ولا لا؟ لا، ندخلوا تليفوناتنا معانا، صح. كي يدخل للتواليت يبعث لك message، كي خلصت عليه كاع، خلصت عليه الدنيا وخلص عليه الوقت، ما عندوش الوقت، ما عندوش خلاص. السيد راهو لهنا بالخدمه. اللي حب يبعث لك message خرجتي ثاني ديريها، صح ولا لا؟ لا، حنا كي نحبوا نصيبوا وقت للناس اللي نحبوهم والحاجات اللي نحبوهم، وكي نحبوا نديروا حاجة نديروها. صافي، اللي يستعمل معاك الصمت العقابي ولا يحب يلعب معاك هذيك اللعبة تاع ولا غراني مشغول وما راكيش في بالي، خويا هذوما صوالح انقرضوا وانقرض انت ثاني معاهم، parce que خلاص خلاص. دوك يا راك مع في علاقة sérieuse. شوفوا، نحكي على الزوجه، نحكي عليهم في زوج.